Alors mes chers, dans cette vidéo on va voir c'est quoi le patron d'un prisme droit. Donc en général le patron d'un prisme droit c'est que il est composé de deux bases et des surfaces latérales du prisme. Il existe plusieurs patrons de notre prisme droit. Alors en résumé شنو هو لو باترون هو انه كنشدو لو بريزم ديالنا باغ اكزومبل هذا كنشدو وكنحلوه ملي كنحلوه شنو كيولي على هاد الشكل هذا مثلا الا حلينا من هنا ومن هنا ومن هنا دونك ولينا حلينا من القناة دونك شنو غادي يعطينا هاد الشكل هذا اللي كتشوفوه حداكم دونك ان بريزم كيكون اون فوليوم كيكون اون 3 ديمونسيون كنحلو كيولي اون 2 ديمونسيون كنسميو هذاك الشكل اللي كيخرج لنا كنسميوه ان باترون تو سامبلومون دونك pour bien comprendre ندوزو نشوفو العملية كيفاش كدوز en 3 dimensions فوالا دونك مثلا عندي هذا سي ان بريزم واخا بغيت نديرلو لو باترون ديالو شوف معايا مزيان وتبع الوغ دونك فوالا دونك شوف معايا مزيان دونك شنو كيكون المجسم ديالي داير بحال هاد الشكل هكا دونك كيكون هكا المجسم ديالي دونك كنجي كنحلو فوالا شوف معايا مزيان كي كيدير يتحل دونك كيتقطع شوف معايا مزيان نوقف لاكسيون دونك كنقطع كنمشي كيكون عندي الشكل ديالي مجموع ياك كنمشي كنقطعو من هاد البليصه هادي وكنقطعو من هادي ونقطعو من هنا ونقطعو من هنا ونقطعو من هنا وكيتحل ملي كيتحل كيولي بهاد لافاصون هادي يعني حليتو بعد ما قطعتو انا بديت كنحل لو بريزم ديالي منين حليتو سرحتو اون دو ديمونسيون ملي كنسرحو اون دو ديمونسيون بهاد لافاصون هادي كيما شفتو كيولي فوالا صبر نخليه مسرح دونك اون دو ديمونسيون كوم سا كوم فو فويي ايسي دونك هذا اون دو ديمونسيون سابيل ان باترون هذا هو لو باترون ديال لو بريزم ديالنا تو سامبلومون شي ملي كنقطعو كنحلو كنسرحو على لو بلون ديالي كتسمى ان باترون نعاودو نشوفو دونك شوف ها هو كيتجمع دونك الا جمعتو شو غادي يولي ان بريزم دروا دونك لو بريزم ديالي ملي كنشدو كنقطعو من القناة وكنسرحو بهاد لا فاصون اللي كتشوفو دونك هاني كنحلو هو يولي اون دو ديمونسيون هو هادي كيتسرح مزيان اون دو ديمونسيون دونك ملي كيتسرح مزيان اون دو ديمونسيون شنو كنسميه ان باترون تو سامبلومون دونك لو باترون دان بريزم دروا هو انه ملي كنشد انايا داك المجسم ديالي بحال هكا كيما عندنا هنايا كنشدو وكنقطعو من القناة وكيتسرح بهاد لا فاصون هادي كيولي اون دو ديمونسيون كيتسمى هذا ان باترون واخا ندوزو نشوفو لي زوطر فيغور باغ اكزومبل هذا اللي كتشوفو هنايا عاوتاني نمشي نصاوب لو باترون ديالو عاوتاني نشدو نقطعو من القناة مثلا نقطعو من هنا ومن هنا ومن هنا اكسيتيرا كيلكو بارتي باش نسرحو اون دو ديمونسيون فوالا دونك نمشي ندير لو باترون فوالا دونك فوالا شوف معايا مزيان دونك الا مشينا قطعناه من القناة قطعناه من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا دونك شنو غادي يولي شوف معايا مزيان دونك ها هو غادي يتسرح اون دو ديمونسيون فوالا قطعته من واحد البلايصات ها هو غادي يتسرح غادي يولي ان باترون ها هو ملي كيتسرح مزيان في لو بلون شنو كيولي ان باترون دونك فوالا لو باترون ديال لو بريزم اللي شفنا دابا عاد لي باز ديالو سو سون دي ريكتانغل فوالا دونك نعاود نطلق لا فيغور اون 3 ديمونسيون باش نزيدو نفهمو كيفاش دونك فوالا ها هو دا كيتجمع ها هو دابا كيتحول من 2 ديمونسيون اون 3 ديمونسيون فوالا دابا هو دابا اون 3 ديمونسيون دونك قطعته من القناة دونك سرحتو سور لا طابل كيما كتشوفو هنايا دونك ها هو غادي يولي اون 2 ديمونسيون فوالا دونك ومن بعد ملي كيتسرحو هكا فوق الطبلة شنو كيولي لو باترون هذا كنسميوه لو باترون مزيان تو سامبلومون هذا هو لو باترون ماشي شي حاجه صعيبه دونك ندوزو مازال واحد الفيغور واحد اخر ما شفناهاش نشوفو الاخر فوالا سي ان بريزم هاد لو بريزم هذا واحد سي ان بريزم جينيرال ماشي بحال دوك اللي حنا شفنا دابا في الاول ان بريزم ا باز تريونغل ان بريزم ا باز ريكتانغل دابا نشوفو ان تريونغل ا باز polygone de presque de combien là de côtés 1, 2, 3, 4, 5 côtés voilà donc نمشيو نديسينيو لو باترون فوالا كنقطعوه من الجناب وكنخليوه نسرحوه في لو بلون دو ديمونسيون فوالا دو سيت فاصون فوالا دونك ملي كنسرحوه بهاد لا فاصون هادي ملي كيتسرح كيولي ان باترون تو سامبلومون فوالا هذا هو لو باترون ديال بريزم دروا
en général, comme vous voyez ici. Voilà, عاوتاني نطلق لكم تشوفوا en 3 dimensions كيفاش. Voilà, voilà, tout simplement, et voilà, très bien. Voilà, donc هذا c'est كيفاش كنقطعو من القناة ياك وكنردو كوم اون دو ديمونسيون. كوم سا ملي كيولي اون دو ديمونسيون بهاد لا فاصون هادي، ملي كتسرح كاع على كتسرحو على الطبلة مزيان، شنو كيولي ان باترون. دونك ان باترون هو لو بريزم ديالنا كنشدوه كنقطعوه من القناة وكنسرحوه اون دو ديمونسيون كيولي هذا. دونك فوالا ان اكزومبلير كيما كتشوفوا هنايا. فوالا لا فيغور اي فوالا لو باترون. دونك فوالا لو بريزم، فوالا لو باترون دو بريزم. يسوفي انك تقطعو من القناة وتسرحو اون دو ديمونسيون et tu auras ton patron sans problème. Et voilà, merci pour votre attention, à la prochaine.